ينفع تتمرني حديد لو عايزة تخسي بسرعة. تعالوا اشرح لكم الموضوع ده عامل ازاي. الفيديو ده ما فيهوش كلام بيع. في خبرة اكتر من 13 14 سنة في التدريب، سواء كان تدريب في جيمات او تدريب اونلاين. لو انتي مش هتوسعي مداركك وتفهمي قبل ما تحكمي، يبقى ما تتفرجيش. لو انت ناويه تهاجمي، انت بتتفرجي عشان تهاجمي، هاجمي من دلوقتي وما تتابعيش الفيديو للاخر. خلونا نقول الفيديو ده اصلا معمول لمين. الفيديو ده معمول للناس اللي لاي سبب من الاسباب عايزه تخس بسرعه لفتره صغيره، مثلا زي الناس اللي عندهم مثلا عايزين يخسوا عشان يعملوا عمليه معينه. الدكتور قال لهم لازم تخسوا توصلوا لوزن معين عشان تدخلوا تعملوا العمليه الفلانيه. او ناس نفسيا بايظه، محتاجه انها تحس انها خست شويه عشان تقدر تكمل. او اي سبب إن كان في دماغك عايزه تخسي له بسرعه شويه صغيرين. بس مش بتكلم على الخسسان بسرعه اللي هو بتاع 10 و15 كيلو في الشهر، لا ده كده ممكن يدخلنا في ازمه صحيه. انا بتكلم على اننا نخس بسرعه سيكه عن الطبيعي، نخس بسرعه اسرع شويه عن الطبيعي، بحيث ان احنا نخس وفي نفس الوقت نكون حافظنا على صحتنا. خلونا بس الاول نشرح فكره انه ازاي الحديد بقى هو دلوقتي الحاجة المنتشرة. أنا معاكم إن بقى في ضغط رهيب من السوشيال ميديا على الحتة دي، إنه لا والله أنت لازم تتمرني حديد عشان تخسي، أنت لازم تعملي التمرين الفلاني عشان دراعك يتشد، أنت لازم تعملي التمرين الفلاني عشان تكبري الجلوتس. كل ده يا جماعة شغل السوشيال ميديا، مفيش قاعدة، كل واحد يعمل الحاجة المناسبة ليه ولهدفه. فمن الحاجات اللي هتكون مناسبة أكتر للناس اللي عايزة تخس أسرع شوية هو إننا نقلل أوزاننا أو نقلل شدة تمريننا، نقلل الفوليوم بتاع التمرين، نلغي خالص التمرين بأوزان مؤقتا لحد ما يحصل اللي احنا عايزينه، اللي هو وزننا يتحرك، نخس أسرع شوية لمدة شهر مثلا، ونرجع تاني نخس بنفس المعدل الطبيعي اللي كنا بنخس بيه عادي. أو نرجع تاني نبني كتلة عضلية عادي. اللي أنا هقوله النهاردة هو هيخليكي تخسي بس في نفس الوقت صحتك كويسة، بس مش هنعرف نبني كتلة عضلية، هنعرف نحافظ على الكتلة العضلية الموجودة. وده هيكون حاجة جامدة جدا اننا نعرف نحققها في ظل اننا بنخس. يعني فكرة ان انت هتخسي على الميزان حبة حلوين بس في نفس الوقت محافظة على الكتلة العضلية بتاعتك، دي اصلا حاجة كويسة. او ان الكتلة العضلية بتاعتك تنزل بس مش كتير، دي برضو حاجة كويسة. انا بقالي ساعتين بصور وطلع في الاخر المايك مقفول. حاسه اني جالي جلطه، بس ان شاء الله خير واقدر اصوره لكم تاني. حاسه اني دخت دخت فجأة من المنظر. المهم ايه المطلوب عشان الهدف ده يتحقق؟ 3 حاجات: دايت، طريقة أكل، تمرين. دايت منخفض نشويات، نزود البروتين، نحط دهون صحية بس منخفض نشويات مش زيرو نشويات. تاني حاجة طريقة أكل، يعني مواعيد الأكل بتاعتك، نعمل صيام يوم أو يومين في الأسبوع. تالت حاجة التمرين، وهو ده موضوعنا النهاردة. أتمرن إيه؟ هنوقف حديد بأوزان، خصوصا لو انت عندك تكتلات دهنية في أماكن معينة في جسمك ما بتنزلش بسهولة عشان هي دي جيناتك. ما اروحش أنا بقى أشيل أوزان في مثلا أنا عندي دراعي أنا بوظته في وقت من الأوقات، أنا بوظته بشيل بقى نتيجة ده. دلوقتي إيه اللي حصل؟ أنا دراعي فيه تكتل دهون، عشان ما يحصلش كده تاني. انا دراعي فيه تكتل دهني من زمان، هي جيناتي كده، انا طالعه مامتي. اتفقنا؟ انا عملت ايه؟ رحت اتمرنت حديد عادي جدا، شلت اوزان عادي جدا على جسمي كله، ما هو مش معقول هشيل على كل جسمي بس دراعي لا. ايه اللي حصل؟ بنيت كتله عضليه، بس at the same time انا دراعي الدهون اللي فيه مش بتنزل بسهوله، محتاجه وقت طويل شويه. هتنزل بس محتاجه وقت طويل عشان تنزل. في الوقت الطويل ده انا بنيت كتله عضليه محترمه، بس الدهون كانت لسه ما اتحركتش ولسه ما نزلتش. فايه اللي حصل؟ الكتله العضليه كبرت، الدهون زي ما هي ما بتنزلش او بتنزل ببطء شديد جدا، فدراعي عمل بامب كده بقى شكله وحش جدا. فهو ده اللي انا بقوله لك: اتمرني حسب شكل جسمك، اتمرني حسب هدفك. مش معنى ان البني ادمين كلهم دلوقتي وانستجرام كله فيديوهات في الجيمات يبقى انت لازم تروحي جيم وتشيلي اوزان وتعتلي زيهم. كل واحد ليه هدفه. طيب الخلاصة برضو، يعني انا هتمرن ازاي؟ هتوقفي تمارين حديد، هتشتغلي بتمارين مقاومة بوزن الجسم او بأساتك مقاومة،
او بدنابل خفيفه كده في البيت مع الكارديو. هيبقى الاساس بتاعك الكارديو، بس مش هنتغاشم بقى في الكارديو. الكارديو اللي هنعمله هو كارديو منخفض لمتوسط الشده بس لمده طويله، وده صلب حرق الدهون. يعني ايه بقى؟ ابسط مثال على الجمله الطويله اللي انا قلتها دي هو المشي في البيت وكات هوم من 60 ل 90 دقيقة من مشي اللي شوية هرولة، ترجع تمشي شوية هرولة، جري وهرولة، جري وهرولة، لحد ما 60 أو 90 دقيقة على قد ما تقدري يخلصوا. هو ده الكارديو اللي احنا هنعمله، لأن هو ده أصلا أساس حرق الدهون. لكن فكرة إن الحديد بيحرق دهون، عشان الموضوع ده لما فتحته على انستجرام بنوتة كتبت لي ازاي تقولي كده، مش الحديد ده اصلا هو اللي بيعلي حرق الدهون؟ الحديد بيعلي معدل حرق الجسم كله، مش بيعلي معدل حرق الدهون. بيعلي معدل الحرق عن طريق ايه؟ عن طريق ان هو بيبني كتلة عضلية، فلما نبني كتلة عضلية معدل الحرق بتاعنا يزيد شوية. ليه؟ عشان الكتلة العضلية دي بتستهلك سعرات اعلى. حلو، فبالتالي معدل الحرق يزيد. حلو، ما اختلفناش، بس مش بيعلي معدل حرق الدهون، مش بيعلي معدل حرق الدهون. اوكي، حطي تحتها 100 خط. اللي بيعلي معدل حرق الدهون نفسها هي طريقة الكارديو اللي انا قلتها لك دلوقتي، مع اننا برضو نعمل تمارين المقاومة. هنا بقى هتكون عبارة عن ايه؟ انا دلوقتي هسيب لكم جدول تمرين بالطريقة اللي انا بقول لكم عليها دي، تقدروا تعملوه في البيت لمدة شهر. وانا عايزاكي توزني النهارده وتصوري شكل جسمك في المرايه النهارده، وتوزني وتصوري شكل جسمك في المرايه بعد شهر، وهتشوفي بنفسك الفرق، وهتيجي هنا وتكتبي لي في الكومنتس. كده يا رب تكوني استفدتي. وانا عارفه ان هيكون عندكم اسئله كتير، زي مثلا ازاي والحديد اصلا بيعلي حرق؟ ده انا جاوبته. طب ما اعمل نفس الدايت بس مع تمارين الحديد؟ طب ما لو عايزه اسرع من الحرق اكتر واكتر بقى، اوقف تمارين مقاومه خالص؟ انا عارفه ان هيكون في اسئله كتير. اكتبوا لي في الكومنتس اي سؤال ليكي، واي سؤال هيتكتب هرد عليه فيديو عشان اشرح لكم الفكره اكتر. انا قتيله الفكره دي حرفيا، او قتيله المعلومه الصح حرفيا، لاني كلام البيع كتير. وانا عشان الفت نظركم انزل فيديو وانا بتمرن سكوات هيفي ويتس وباوزان فظيعه وبموت في المجموعه، واقول لك انت لو عايزه تخسي تعالي انا خليكي تعملي زيي وتعرفي تخسي. هي عمرها ما كانت كده. فزي ما قلت لك انا قتيله المعلومه الصح، وبالذات المعلومه دي. متنسيش تشتركي في القناه عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده، وكدعم برضو منك لينا، يعني بما ان القناه بتضيع من بين ايديا، فحاولي تدعمينا بلايك وكومنت وتشتركي في القناه. باي. هسيبكم مع جدول التمرين وكمان الدايت، وده هيكون مناسب. التمرين هيكون مناسب عادي لأي حد أو أغلب الناس لو انتي سليمة ما عندكيش مشاكل صحية، والدايت هيكون مناسب للناس من حوالي 80 ل 100 كيلو.